مرحبا بكم مشاهدين الكرام. إن تاريخ بناء السقايات في المغرب يعود إلى العصور الوسطى، حيث ازدهرت خلال العصر الماريني ووصلت إلى ذروتها في القرن الثالث عشر. وقد حظيت هذه المنشآت باهتمام كبير من سلاطين الدول المتعاقبة على حكم المغرب، حيث حرصوا على تشييدها وتجهيزها بأفضل التقنيات والزخارف. لم تقتصر وظائف السقاية على إرواء العطش فقط، بل امتدت لتشمل جوانب أخرى من الحياة اليومية، فكانت تستخدم لتنظيف الأواني والأدوات، وغسل الملابس، وري الحيوانات. كما اتخذت مكانا للتجمعات الاجتماعية وتبادل الأحاديث بين الناس. تتميز السقايات بتنوعها المعماري وتفردها، حيث تبنى من مواد مختلفة مثل الحجر والرخام والزليج، وتزين بزخارف هندسية ونقوش بارزة تعكس إبداع الفنانين المغاربة وإتقانهم. تواجه العديد من السقايات اليوم خطر الإهمال والاندثار، ولذلك تبذل جهود حثيثة للحفاظ على هذا الإرث العريق من خلال مشاريع ترميم شاملة تعيدها إلى سابق عهدها. وتعد سقاية مسجد الأندلس بفاس التي بنيت في العصر الموحدي نموذجا رائعا للعمارة المميزة. كما تمثل سقاية الياسمينة جوهرة سقاية عدوة الأندلس تحفة فنية تجسد إبداع الفنانين المغاربة.